هذا نار. الحين جو حار ما يصلح هذا. لازم نقعه في ماي عشان يجي بارد. पहले उन्हें जोर खत्म करने थे, पीछे से उंगली बरसाती वाले आके मार गई है, बूटी पता है क्यों काट गई है। حياك الله. هلا هلا شهيد. فضل فضل فضل. هذا شاي خاص هذا. ما شاء الله. ما شاء الله. ترتيب ها. هذا من الشيخ عبد المحسن الملبوئي. شوف اشرب كيف ذايقة. بس واجد حالي هذا. ما شاء الله ما شاء الله. سكر واجد ما شاء الله. ما تم سكر ما في. هذا لو اول مرة ان شاء الله الحين كل يوم شوي شوي يتعلم. يتعلم ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله.